اللهم إني قد قرأت ما قضيت من كتابك الذي أنزلته على نبيك الصادق صلى الله عليه وآله، فلك الحمد ربنا. اللهم اجعلني ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويؤمن بمحكمه ومتشابهه، واجعله لي أنسا في قبري وأنسا في حشري، واجعلني ممن ترقيه بكل آية قرأها درجة في أعلى علين. آمين رب العالمين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن تكا عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفر ومن تبع الكافرين. آمنا وآمن بلادنا وأهلنا وبلاد المسلمين والمسلمين، وانصرهم نصرا عزيزا. اللهم شاف مرضانا وجرحانا وارحم شهداءنا وانصرنا على أعدائنا. اللهم انصر المقاتلين الأبطال المدافعين عن الوطن